أصدقائي في القناة وأولادي حبايبي تيمور وطارق، يلا بينا نحفظ كلمات جديدة مع بعض. أول كلمة عندنا هي كلمة burger. burger يعني برجر. تاني كلمة معانا هي كلمة burn. burn يعني يحرق أو حرق. burn يحرق أو حرق، يحرق أي حاجة يعني burn. burn burn يعني يحرق. تالت كلمة عندنا هي كلمة butter. butter يعني زبدة. butter زبدة. butter يعني زبدة. يلا نقولهم مع بعض تاني. burger يعني برجر. burn يعني يحرق أو حرق. butter يعني زبدة. يلا نقولهم تاني. burger برجر. burn يحرق أو حرق. butter يعني زبدة. ما تنسوش تدعموني ب like.